أكتر سؤال مشهور دلوقتي هو عن الإباحية، الإدمان إزاي أتخلص منه؟ هل هو سهل ولا مفيش فايدة؟ النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن العلاجات الأكيدة للتخلص من الإباحية. يلا بينا. كل ما كانت خطتك أكيدة كل ما كان العلاج أكيد وأسرع. عشان كده الفيديو ممكن يكون طويل شوية بس لازم تسمعه للآخر عشان إن شاء الله نتوقف عن الإباحية للأبد. أولا، إيه نوع مخك؟ البروتوكولات العلاجية مبنية على نوعين من أنواع المخ، الريبوت والريواير. قبل ما أقولك النوعين دول عشان تتبع البروتوكول بطريقة مظبوطة لازم تعرف حاجة مهمة جدا عن الدوبامين، هرمون السعادة، وإيه هو تأثيره عليك وإزاي هيفيدك لما تعرف معلومات أكتر عنه إنك تعمل البروتوكول العلاجي بصورة مظبوطة. لما بتتعرض لمحتوى إباحي بيتم فرز هرمون الدوبامين بصورة كبيرة جدا، وده اللي جسمك مش متعود عليه في العادي، وبالتالي جسمك بيقولك خلاص بقى طالما في مؤثر بيخليني أفرز هرمون الدوبامين بكميات كبيرة جدا في الطبيعي ليه أفرزه أصلا؟ فيحصل خمول في إفراز هرمون الدوبامين، وما يتمش إفراز هرمون الدوبامين إلا لما بتتعرض للمؤثر الإباحي فقط. وهنا تبدأ فكرة الإدمان، فتلاقي نفسك مش طبيعي أو في حاجة مش مظبوطة، في unbalance، في عدم توازن شغال على طول، والتوازن ده انت ما بتوصلش ليه غير لما تشوف المحتوى الإباحي. ولما بتبطل بيجيلك أعراض كتيرة جدا، وعشان كده الأطباء بتقول إن الأعراض الانسحابية أو الجانبية للتوقف عن الإباحية، وده شيء مهم تعرفه، هي الاكتئاب وإنك انت ما تبقاش مختلط كويس في المجتمع وضعف الانتصاب سرعة القذف وحاجات كتيرة جدا ربما أصلا دي ما كانتش عندك أو مش أعراض مرضية عندك، ولكن دي بتكون من أعراض الانسحابية للتوقف عن الإدمان، بجانب مشاكل نفسية تانية كتير. نبدأ بأول حاجة هو مفهوم الريبوتينج. أظن كلنا عارفين يعني إيه ريبوتينج في الموبايل، في اللابتوب، في أي حاجة، إنك ترجع الأمور لإعدادات المصنع، كأنك بالظبط ماسك موبايل وعايز تمسح كل حاجة على عقلك، وهو ده الريبوتينج. إحنا بنعمل إعادة ضبط للمخ كل حاجة ماشية ازاي، فيبدأ يرجع المخ للمستويات الطبيعية وإفرازات الهرمونات ترجع لمعدلاتها الطبيعية. اسمع الحتة دي بقى وركز كويس جدا عشان هي بجد مهمة فوق ما تتصور في رحلة العلاج. ناس كتيرة لما بتعمل العلاج وما تلاقيش فيه تأثير سريع للخطة اللي هي متبعها تيأس وتسيب الموضوع، وعلى فكرة في الغالب بيكونوا هم أصلا ماشيين في الطريق الصحيح. وعشان كده محتاجين نتكلم عن حاجة مهمة جدا. الناس في العلاج نوعين، خاصة في الريبوتينج نوعين، نوع قصير المدى وده بياخد تقريبا من أسبوعين ل3 أسابيع عشان يحس بالتأثير عليه وان هو خلاص خرج من الإدمان دوت، وفي نوع بيسموه اللونج ريبوت أو الناس طوال المدى، وده بياخد من تقريبا 3 شهور ل6 شهور علشان يخرج خالص بره السايكل او دايره الادمان والاباحيه. وعشان كده بتقول ما تخليش اي حاجه تصيبك بالاحباط او الفشل او الياس، انت بالفعل ماشي في الطريق المظبوط وان شاء الله هتودع الامر ده قريب جدا، ما تخليش حاجه توقفك. النوع الثاني هو الريوايرنج او اعاده الربط، اعاده الضبط، اعاده تهيئه المخ، كأنك بالظبط بتلف موتور من أول وجديد، بتعمل عملية ريوايرنج، بترتب كل شيء وبتوصله بالطريقة السليمة تاني. طب إزاي أعرف إن أنا من نوع ريوايرنج دوت؟ طيب لو لقيت نفسك مش قادر تبطل الإباحية أو الموضوع فعلا يعني مش طبيعي، فأنت غالبا من نوع الريوايرنج، وده معناه مش حاجة خطيرة بس إنك أنت عملت عادة في حياتك، عادة الإباحية، بسبب التكرار الكتير لنفس الفعل اتحول لعادة فبقى أمر أساسي في حياتك. وعشان كده إحنا محتاجين شوية شوية نلغي العادة دي من حياتنا خالص. طيب هو ايه اللي خلاها تبقى كده؟ بص يا سيدي، في جزء مسؤول في دماغك عن عملية المكافأة او الريوردنج، يعني كل ما تعمل شيء كويس تلاقي مخك بيفرز هرمون السعادة فتحس انك انت في حالة جميلة وسعيد فتعمل الشيء المميز ده تاني. سبحان الله، خلق الله لينا ازاي يدفعنا ان احنا نعمل الحاجات الكويسه دايما. التحفيز ده بيزود افراز الهرمون، وعلشان كده انت لما بتشاهد الاباحيه بصور كبيره وبطريقه متكرره عقلك بيبتدي يربط ما بين المكافاه والفعل، فما تحسش انك انت في حاله كويسه غير لما تكرر نفس العمل الاباحي دوت علشان عقلك يكافئك عشان تبقى في مود كويس. طب السؤال، ايه هو العلاج اللي ينقذني من التراب او الفخ دوت؟ اللي هنتكلم فيه دلوقتي ان شاء الله هي البروتوكولات العلاجيه او بروتوكول واحد، وهنعمل سلسله كبيره عن اشهر البروتوكولات العلاجيه اللي هتخلينا مؤكد ان شاء الله نبعد خالص عن خطر الاباحيه او الادمان الاباحي. احنا دلوقتي هنتكلم عن اول بروتوكول وهو عباره عن جزئين. الجزء الاول هو جزء نفسي وده بيتكون من 6 نقط مهم جدا تعملها، والجزء الثاني هو الخطوات العمليه اللي لازم تعملها عشان تساعد الجزء النفسي. المهم ما تعملش سكيب او تبعد عن اي نقطه اللي هو انا عارفها، اسمع، اكتب، خد ملاحظات ونفذ كل حاجه، لان الخطه العلاجيه مبنيه على
خطوات متتالية. أولا، أنت أقوى من البورن. للأسف ناس كتيرة بتخوف نفسها، أنا البورن ده حاجة صعبة وده إدمان كبير جدا فأنا مش هقدر أوقفه. زي ما أنت بدأته بسهولة إن شاء الله هتبتدي بسهولة. اوعى تظن انك انت ضعيف. الاحصائيات بتقول ان الناس اللي مجرد الفكرة دي دخلت في دماغها ان هم ضعاف ومش هيقدروا يبطلوا، حتى لو كان هيقدروا يبطلوا للأسف بيفشلوا. فثقتك بنفسك دي اهم شيء تبدأ بيه، وده مش مجرد كلام، حاجة لازم تنفذها. ثق بالله وتأكد ان ربنا هيساعدك، فإذا عزمت فتوكل على الله وربنا مش هيسيبك. حاجة كمان مهمة جدا، اوعى تخلي الشيطان يقولك انت لسه متفرج على الإباحية بقى، ما تعملش حسنات او اي حاجة ولا تعمل حاجة مفيدة، مثلا ما تصليش، ما تقراش قرآن، وبعدين انت منافق. انت اصلا ازاي تعمل كده وانت لسه قافل الإباحية دلوقتي؟ شباب، ما تخلطوش الأوراق وما تخلوش الشيطان يلعب بيكم. زاحم الإباحية بكل شيء كويس، قوم اغتسل وصلي واقرأ قرآن والعب رياضة وعيش حياتك كويس جدا. الندم جوانا موجود، ولكن ما ينفعش نستسلم لفخ الإدمان دوت. لو اتكتب عليك ذنب قوم واعمل 1000 حسنة، ورحمة ربنا واسعة وهتمحي الذنوب إن شاء الله. 2. اعرف الأسباب ورا الإباحية. قد تظن إنك أنت بتشوف الإباحية عشان الغريزة والمتعة والإثارة، ولكن الإحصاءات بتقول إن أغلب الناس اللي بتشاهد الإباحية ما بتكونش الغريزة هي أول حاجة. دايما في مشكلة هي اللي بتدفعك إنك تروح في المكان دوت، بالظبط زي إدمان الخمر، زي إدمان المخدرات، زي بقية أنواع الإدمان. دايما في مشكلة هي الأصل، وهي العقدة اللي لو حلتها كل المشاكل هتتفك. قد تكون مشاكل أسرية، مشاكل مالية، ضغط في الشغل، ضغط في العيلة، ضغط مع أصحابي، أي أمر. لو عرفت تحط إيدك على المشكلة إن شاء الله هتحل الأمر كله بسرعة وسهولة. فابتدي عيد حساباتك وشوف إيه الحاجات اللي مسببة لك ضغوط ومشاكل في حياتك وتأثيرها عليك عامل إزاي. هات ورقة وقلم وابتدي حط نقط، حاول تعمل سكان أو مسح لحياتك كلها ماشية إزاي. إيه الحاجات اللي بتسبب لك اضطراب؟ إيه الحاجات اللي أنت دايما بتدفعك تروح للإباحية؟ امتى بتفرج على الإباحية؟ اسأل نفسك السؤال ده، امتى بتفرج على الإباحية؟ يومي بيكون عامل ازاي قبلها؟ ايه الحاجات اللي بتخليني تنشن او مضطرب وقلقان وعايز اهرب من الواقع دوت؟ اعرفها عشان تعرف ازاي تتخلص من الإباحية. 3. ما تقللش من الموقف. كتير بشوف الشباب تقول لك يا عم الإباحية دي ولا حاجة، يعني على فكرة بقى انا بتفرج عليها بمزاجي ووقت ما احب ابطلها هبطلها. طب ما تبطلها، ورينا كده. ولما يجي يبطلها يلاقي نفسه مدمن ومش قادر يبطلها، لأن عقله وهرموناته خلاص ارتبطت بالأمر ده. تاني، مفهوم السعادة والإدمان والإفرازات الهرمونية. فأول طريقة للعلاج إنك تعترف إنك محتاج مساعدة أو محتاج تعالج حتى نفسك بنفسك، والأهم إنك تقدر تنفذ ده وتعالج ده بثقتك في الله عز وجل. 4. العادة هي المفتاح. زي ما قلنا إن الأمر أما بتكرر كتير بيتحول لعادة، الفعل ده بيتحول لعادة، وعشان كده الإباحية بتبقى جزء من خلاص من وعيك، من تكوينك، وعشان كده بنرتبط بيها. وعشان كده حد ممكن يقولك أنا عايز أبطل بس أنا مش قادر، أنا ضعيف. الأمر مش كده، الأمر هو العادة. تشارلز دويج مؤلف كتاب The Power of Habit، قوة العادة، اتكلم عن الموضوع دوت، وقال إن الأبحاث والإحصائيات بتقول إن الناس اللي بتقدر تغير من العادات السيئة عندهم حاجة واحدة مشتركة. تفتكر إيه؟ ثقتهم بنفسهم وإيمانهم إن هم يقدروا. يعني جابوا مجموعات عندهم نفس الإدمان أو نفس العادة السيئة وعاوزين يغيروها، وسألوا ده هل أنت تقدر تغيرها؟ أنا أقدر، أنا مؤمن بنفسي وثقتي بالله. سألوا المجموعة التانية تقدر تغيرها؟ لا، أنا ضعيف، أنا مش قادر أتحكم في نفسي. والغريب إن المجموعات دي كانت بتشترك تقريبا في كل حاجة، يعني عندهم نفس القوة ونفس الإرادة، كلهم يقدروا. بس اللي كان متفائل ومستبشر خير وواثق في نفسه وقدرته هم دول اللي نجحوا، والتانيين للأسف فشلوا مع إنهم يقدروا. فثق في نفسك، خليك مؤمن بس واقعي، وهي دي النقطة الجاية. 5. طبيعي إنك تقع تاني، ما تجلدش نفسك. شباب لازم نفهم إن الحرب مع الإباحية هي مش حرب من جول واحد اللي يجيب جون يكسب، دي حرب طويلة المدى، أو من الآخر العادة اللي أنت اكتسبتها في شهور وسنين ما تتوقعش إنك هتوقفها في يوم أو في أسبوع، إلا بفضل من ربنا، وده ممكن يحصل طبعا. ولكن بنتكلم عن الطبيعي، لا، طبيعي الناس بتقع، والإحصائيات بتقول إن حتى اللي بيبطلوا أي نوع من الإدمان بيمر عليهم مراحل حرجة جدا، ممكن يرجعوا للإدمان ده تاني بصورة أو أخرى. ذلة يعني. خليك واقعي، ما تيأسش من نفسك وتوقع عزيمتك في الأرض، وواقعيتك دي اللي هتخليك فعلا تكمل على الطريق وما تيأسش، لأنك أنت وأنت بادئ أنت عارف إن أنا المؤثرات ممكن ترجعني تاني. ممكن حد يبعت لي فيلم، واحد من صحابي السوق يبعت لي صورة، وأنا بفتح التلفزيون ألاقي فيلم بيعرض مشهد فلاني، فغريزتي تثار. مش عايزين ده يحصل، ولكن لو حصل ما تيأسش، كمل، لأن ده طبيعي في خلال رحلة العلاج.
دورة العلاج من الإباحية زي ما قلنا إن الآثار الانسحابية أو الأعراض الانسحابية منها الضيق والقلق والشعور بالاكتئاب والوحدة وحاجات كتيرة جدا. فطبعا أي مؤثر أو محفز هيرتفع معاه مستويات الهرمونات السعادة. فلمثلا أنت هتبقى قاعد ومتضايق وقرفان، فهتلاقي حد بعت لك صورة، فلما تفتحها وتقع في العادة دي تلاقي إن السعادة رجعت لك تاني. وهي دي المشكلة. اوعى تستسلم الأمر، وقف على طول وكمل. كمل البروتوكول العلاجي، خليك في الطريق ده وما تيأسش. الواقع بيقول ان في 3 انواع من الناس. اول نوع بيقول انا عمري ما هقع ولا هيحصل لي اي حاجه، وده للاسف لما بيقع بيستسلم. النوع التاني بيقول بص انا بس يعني هقع مره واحده، هتفرج مره واحده وبعدين هكمل البروتوكول العلاجي، وده للاسف الاحصاء بتقول ما بيقدروش يكملوا برضه. والنوع التالت هو النوع اللي بيقول انا مؤمن بنفسي واثق بالله وهكمل، حتى لو وقعت هكمل، هحاول اقفل كل حاجه وكل المحفزات اللي بتوصلني للموضوع دوت، بس الاراده موجوده. ودول فعلا الحمد لله الناس اللي تقدر تكمل حتى لو ذلت في خلال طريق للرحله العلاجيه. الحرب عايزه اللي نفسه طويل. دلوقتي نروح للجزء الثاني ونتكلم عن الخطوات العمليه اللي انت لازم تعملها. 1. اتخلص من كل المحتوى الاباحي. اعمل بقى كده قاعده في البيت، قعده تطهير. موبايلك، اللابتوب، صور، مجلات، كتب، افلام، امسح كل حاجة بتخليك متحفز أو بتعلي مستويات الإثارة عندك عشان ترجع للإباحية تاني. ما تلعبش بالنار وتقول أنا اتلسعت. امسح الهيستوري بتاع الكمبيوتر، الكاش بتاع البراوزر، اعمل كل حاجة تبعدك عن الموضوع ده. غض بصرك لأن العين بريد الزنا. الإنسان دايما أكتر حاجة بتحفزه هي المؤثرات البصرية. صدقني الموضوع مؤثر جدا. اتق الله، ادعي ربنا يا رب ساعدني، أنا عملت كل حاجة، خدت بالأسباب كلها، مسحت اللابتوب، مسحت الكمبيوتر، شلت كل المحتوى الإباحي، ما اتفرجش على افلام بتثيرني او بتحفزني، بغض بصري، بعمل كل حاجه، يا رب ساعدني. ربنا كريم اكيد هيساعدك، خليك متاكد، ده وعد ربنا. 2. اعمل هجوم مباغت. اخترق الدوره الاباحيه وخليك انت الاذكى. زي ما قلنا ان العادات اللي بتتكرر كتير العقل بيعتبرها هي المصدر اللي على اساسه بيكافئك. جميل، انا عقلي بيكافئني 100% بسبب الاباحيه، لان هي دي العاده اللي متكرره في حياتي. نسيبها طيب تتحكم علينا؟ خليك ذكي وواقعي عشان تقدر تعمل نتيجة سريعة في وقت بسيط. احنا بقى هنعمل ايه؟ هندخل للعقل عادة جديدة برضو يكافئك عليها. وبعد ما كانت الإباحية بتديك 100% من المكافأة أو من الهرمون، لا هنخليها بس 50%، وفي عادة جديدة لما بتعملها بتديك 50% التانية. من الآخر هنعمل إدمان على حاجة كويسة فتنافس الإدمان السيء. وكل ما تزود عادة جديدة، إدمان جديد كويس، ده معناه إنك بتقلل من إدمان الإباحية السيء. وده اللي بيقولوا علماء النفس كأكبر مثال واقعي على محاربة الإباحية. وزمان علمونا زاحم المعصية بكثرة الطاعات. لو عندك ذنب ومش عارف تتخلص منه، اعمل معاه 1000 حسنة. جميل، ايه هي الحاجات اللي لو عملتها هتزود لك هرمون الدوبامين أو السعادة؟ من الآخر ايه هي الحاجات اللي لو عملتها هتديك إدمان جيد، إدمان كويس يحارب إدمان الإباحية؟ اكتب ورايا. 1. الطعام الغني بالكارب أو النشويات. الطعام دوت بيزود هرمون السعادة. من الآخر كل كارب كتير. 2. الرياضة أو اللعبة عامة أو أي نشاط بيسبب لك السعادة. اعمل أي حاجة بتحبها، اجري، سباحة، كرة قدم، أي رياضة أنت بتحبها. العب ضغط، نط حبل، العب عقلة. أي نشاط رياضي أنت بتحبه هيزود لك هرمون السعادة ويحارب الإباحية. 3. لعب الفيديو جيم والبي سي جيمز والبلاي ستيشن والحاجات دي كلها. لقوا إن اللعب دي والمؤثرات البصرية الغنية جدا فيها بتثير العقل وبتحفزه لدرجة تقريبا تساوي تحفيز أو تأثير البورنوغرافي. فتخيل العب لعب زي كده، هتنافس عقلك وهتخليك دايما في هرمون سعادة عالي، وهتحجم تأثير البورنوغرافي في حياتك. 4. القيلولة مش النوم عشان في ناس القيلولة خاصة وقت العصر، وقت ما تكون مجهد ساعة أو نص ساعة، لقوا إن هي فعلا بتزود جدا هرمونات السعادة في جسمك. 5. اشتغل على هدف في حياتك. بقى الهدف ده إنك تتخرج، إنك تعمل مشروع بيزنس معين، تتعلم لغة جديدة، إنك تخس، أي حاجة. ركز على هدف في حياتك. الساتسفاكشن أو إحساس الرضا بتحقيق النجاح دوت هيزود لك السعادة وهرمون السعادة بصورة كبيرة جدا تنافس البورنوغرافي. 6. اضحك. يعني فعلا لو إن الضحك مفيد جدا، خاصة لو انت في مجموعة من ناس دمها خفيف. ولكن للأسف منتشر ما بيننا دلوقتي ان دايما الناس اللي بتضحك بيبقى ضحكهم الى حد ما
مؤدب قوي. فحاول انك تحوط نفسك، تحيط نفسك ببيئه صالحه، ناس تضحكك دمها خفيف ونفس الوقت ما تبعدكش عن ربنا. احنا مش عايزين محفزات تانية ترجعنا للادمان اللي احنا سيبناه. ان شاء الله مع حسن ظنك بالله والتوكل وانك تاخد بالاسباب دي وتبقى فيري كوميتد كده ومكرس وقتك كله، بكل بساطه هتعدي ادمان الاباحيه باذن الله. ده كان احد البروتوكولات المشهوره اللي احنا اتكلمنا عنها النهارده، وان شاء الله هحاول ان اعمل فيديوهات تانية عن البروتوكولات او الطرق العلاجيه المشهوره لمحاربه الاباحيه، لعل بروتوكول معين يجيب معاك نتيجه اسرع من البروتوكول التاني. انا هسيب كل المصادر في اللينكات والتعليقات تحت عشان لو حبيت تستزيد او تعمق في الموضوع شويه. ما تنسوش تسيبوا تعليقاتكم ازاي حاربتوا الاباحيه ونصايحكم لكل حد حابب يبطل الاباحيه. اشوفكم في احسن حال. سلام عليكم.